كده خلصناهم كلهم زي ما احنا شايفين. القطعة بتاعتنا بقت جاهزة للاستخدام. السلام عليكم. النهاردة هنعمل مع بعض هون المفاتيح من الخشب، وهنشوف مع بعض هننفذه ازاي خطوة بخطوة. اول حاجة هنجيب سيلر خشب وهندوبه مع صبغة خشب كذا لون زي ما هنشوف مع بعض، ونزوده تنر ويكون القوام بتاعه مخفف عشان نعرف نشتغل بيه. الشغل بتاعنا هيكون بسفنجة زي دي. هنلون قطع الخشب بتاعتنا، كل قطعة بلون مختلف بحسب رغبة كل واحد. هنسيبها بالشكل ده لغاية ما تنشف. كده دي الالوان اللي عملناها، وهنشوف مع بعض ازاي هنجمع الخشب ده مع بعضه عشان نعمل حامل المفاتيح بتاعنا. كده ده الديزاين اللي انا هعمله، بس طبعا هو بالمقلوب عشان نعرف نجمعه بالغيرة. وهنعلم هنا بالقلم الرصاص عشان نعرف هنحط الغيرة بتاعنا فين. هنشتغل بغيرة الخشب الابيض طبعا بدون تخفيف زي ما هو كده من العلبة. طبعا كده الغيرة محتاج حاجة تمسكه في الخشب، يعني يكون في حاجة يضغط بيها عشان ما يفكش. فاحنا قدامنا كذا حل. اللي عنده دباسة خشب هيستعملها، او اللي عنده قمط حديد زي دي كده ممكن يستخدمها بنمسك الخشب بيها. اللي ما عندوش هيجيب اي حاجة تقيلة ويحطها فوق الخشب، ودي دباسة الخشب اللي انا بتكلم عنها. هنسيب طبعا الخشب بتاعنا كده لغاية ما يجف تماما وهنرجع تاني. كده الغيرة بتاعنا نشف كويس على الخشب والقطع بتاعتنا اتجمعت مع بعض، هتبقى بالشكل ده. المفروض دلوقتي هنعمل التخريم بتاعنا هنا وهنا عشان نعرف نعلقها على الحيطة. بعد كده هنركب الخيط بتاعنا عشان نعلق منه. بعد كده هنركب الاكسسوار بتاعنا اللي هنعلق عليه المفاتيح. قدامنا اختيارين، يعني ممكن نعمل اكسسوار زي ده وده بيتباع جاهز، او نجيب قطع خشب صغيرة ونقطعها ونشتغل بيها زي كده. انا فعلا عملتهم دول من قطعة خشب عندي، ودهنتهم بنفس الدهان اللي دهنا بيه الخشب، نفس طريقة دهان الشرازي، بس عملتهم بلون اسود، ودول اللي هنشتغل بيهم دلوقتي. كده تمام، وهنكمل الباقي بنفس الشكل. كده خلصناهم كلهم زي ما احنا شايفين. القطعة بتاعتنا بقت جاهزة للاستخدام.